السلام عليكم حبوباتي الغاليات. قبل بدء الوصفة أتمنى منكم ألا تنسوا وضع لايك لدعمي وتشجيعي لإعطائكم المزيد، وما تنسوش كذلك تبارطاجيو الفيديو أو شير مع الأصدقاء والأحباب والعائلة لتعم الفائدة لما لا حبيبتي. وكذلك لا تنسوا الضغط على الجرس ليصلكم جديدة وصفاتي وصفات جودية لتكوني الأفضل والأجمل بإذن الله. وكذلك ما تنسيش تابوني في لاشين لكي نكون أسرة كبيرة إن شاء الله. أما اليوم وكدائما كذلك تحت طلب العديد من السيدات كيفية الحصول على زيت السوجة أو زيت الصويا بطريقة منزلية، وكذلك طريقة سهلة جدا وفي متناول الجميع. سوف نمر الآن إلى طريقة وكيفية الحصول على زيت الصوجة في المنزل وبطريقة طبيعية جدا. أول شيء سوف نحتاج حبيبتي إلى الصويا أو الصوجة كما تلاحظين. هذه هي الصوجة أو الصويا، ويجب عليكم أن تقوموا بطحنها جيدا كما تلاحظون، أنا سبق قمت بطحنها. أما طريقة الاستعمال فهي سهلة جدا، تأخذون 100 غرام من الصوجة وتقومين بطحنها وتضيفين إليها كأسين من زيت العادي زيت الطبخ. وإذا لم يكن متواجد لديك زيت الطبخ يمكنك استعمال زيت الزيتون، فأنا سبق وأن قمت بعمل هذه الوصفة كما تلاحظين. هذه هي الوصفة، تلاحظون هنا الصوجة أو الصويا. أما طريقة الاستعمال فهي سهلة جدا. فبالنسبة لزيت الصويا فهو يقوم بتصفية البشرة، وكذلك المهم في هذه الوصفة يقوم بزيادة الوزن في أي منطقة تريدين زيادة الوزن بها. سوف تحتاجين إلى زيت الصويا، منطقة الصدر، أرداف أو سيقان أو يدين أو وجه، الخدود. فهذه وصفة جميلة جدا، كزيت السمسم وكزيت الحلوى كذلك هم قد سبق وأعطيته لكم. عند وضع 100 غرام من الصوجة مطحونة تضيفين إليها كأسين من زيت العادي، زيت الطبخ، مثلا زيت عافية أو زيت نوار الشمس أو زيت هناك العديد من انواع زيت العاديه للطبخ، او يمكنك اضافه زيت الزيتون. الاهم في هذه الوصفه تقومين بتركها مده 15 يوما بالكامل قبل استعمالها، وفي 15 يوم تقومين كل يوم بتحريكها على هذا الشكل. تقومين بتحريكها جيدا كما تلاحظين، انا سأقوم بتحريكها كذلك كما تلاحظين، مدة 15 يوم، وتضعيها في مكان مظلم. فيمكنك تغطيتها إما بجوارب يكون لونها أسود أو بأي شيء لونه أسود لتغطيتها. لماذا؟ لأن لا يجب عليها أن ترى الضوء. فبالنسبة لهذه الوصفة مرت عليها 20 يوم بالكامل كما تلاحظون، وحصلت على زيت الصويا أو الصوجة. فبعد مرور 20 يوم حصلت على زيت يمكنني الآن أن أقوم باستعماله كما تلاحظون. فعند مرور 15 يوم يمكنك كذلك استعماله. أتمنى أن تكون قد أعجبتكم فكرة اليوم لتقومي بزيادة الوزن في أي منطقة في الجسم بمكونات بسيطة. فهذا زيت الصوجة أو الصويا فيبحث عنه العديد والكثير من السيدات. فإذا أردت أن أعطيكم كيفية صنع أي زيت ما عليكم سوى ترك تعليقاتكم، وإذا أعجبكم الفيديو وضع لايك، وكذلك ما تنسوش تابونا في لاشين وتفعيل الجرس لتوصلوا بآخر الفيديوهات. أما الآن لم يتبقى لي سوى أن أقول لكم القادم أحسن وأفضل بإذن الله.